في تاريخ الحضارات البشرية دائما هناك نمط متكرر: ملوك، قصور، جيوش، وسلطة مركزية تحكم كل شيء. لكن ماذا لو وجدت حضارة تجاهلت كل هذه القواعد؟ حضارة بنت مدنا من الأكثر تطوراً في العالم القديم، بدون ملك، بدون قصر، وبدون جيش. هذه ليست فرضية، بل حقيقة تاريخية. نحن أمام واحدة من أعظم ألغاز التاريخ، حضارة وادي السند. عاشت حضارة وادي السند بين عامي 33,000 و 1900 قبل الميلاد، أي ما يقارب 14 قرناً من الاستمرارية والازدهار. لم تكن مجرد مدينة أو واد واحد، بل امتداد حضاري ضخم يغطي اليوم مناطق واسعة من باكستان وشمال غرب الهند وأجزاء من أفغانستان. من أشهر مدنها هرابا وموهنجو دارو، لكن الاكتشافات الحديثة تشير إلى أن هذه الصورة كانت ناقصة. في عام 2025 اكتشف فريق بحثي في صحراء سار موقعاً جديداً يعرف باسم راتاديا ريديري، يعود تاريخه إلى نحو 4500 سنة. القطعة المكتشفة فخار أحمر وقمحي، أدوات من حجر الصوان، أساور من الطين والصدف، وبقايا أفران وجدران. هذا الاكتشاف غير فهمنا بالكامل، فالمناطق التي اعتقد أنها صحارى خالية كانت في الواقع مأهولة ضمن هذا النظام الحضاري. وفي موقع راخي غاري تم العثور على خزان مائي صناعي ضخم، ومرافق يعتقد أنها ملعب طوبي، ومخازن حبوب قد ترتبط بنظام إداري أو ضريبي مبكر. بل إن بعض الدراسات تشير إلى أن هذا الموقع قد يكون أكبر من المدن الأشهر نفسها. الطوب، التقنية التي صنعت حضارة. قد يبدو الطوب مادة بناء عادية، لكن في بلاد السند كان نظاماً هندسياً متكاملاً. كل طوبة تتبع نسبة ثابتة 4:2:1. هذا التوحيد لم يكن مجرد صدفة، بل نظام قياسي سمح لأي فرد بالمشاركة في البناء دون الحاجة إلى نخبة هندسية تحتكر المعرفة. تم استخدام نوعين من الطوب: طوب مجفف بالشمس للمنازل، وطوب محروق في الأفران للأماكن الحساسة مثل الحمامات والمجاري. وكان الطوب المحروق يغطى بالجار، مما يجعله مقاوماً للماء لآلاف السنين. في ميناء لوثال تم بناء حوض بحري بطول 37 متراً باستخدام مزيج من أكسيد الكالسيوم الصدف المحروق ومواد نباتية، وما زال يحتفظ بخصائصه حتى اليوم. أما المدن فقد بنيت على منصات مرتفعة تصل إلى 20 قدماً فوق مستوى الفيضانات. في موهنجو دارو وحدها احتاجت منصة واحدة إلى ما يقارب 4 ملايين يوم عمل. والأكثر إثارة أن هذه المنصات لم تكن متصلة بالكامل، بل منفصلة جزئياً، مما يمنحها مقاومة للزلازل، حيث لا ينهار النظام بالكامل دفعة واحدة. الصرف الصحي سبق حضاري غير مسبوق. أحد أكثر إنجازات حضارة السند إثارة للدهشة كان نظام الصرف الصحي. كل منزل كان يحتوي على حمام خاص، وكل حمام مرتبط بشبكة صرف مغطاة تحت الأرض. المجاري الرئيسية بنيت من طوب محروق ومعالج بالقار، وتم تصميمها لمنع تسرب المياه وانتشار الأمراض. الأنابيب كانت تمتد من الطوابق العليا إلى الأسفل باستخدام مبادئ فيزيائية للتحكم بتدفق المياه، لم تعرف في أوروبا إلا بعد آلاف السنين. بعد ذلك كانت المياه تمر عبر نظام ترشيح طبيعي يتكون من الحصى والرمل والفحم. كما وجدت أدلة على وجود عمال متخصصين في صيانة وتنظيف هذه الشبكات، أي
أن مفهوم الصرف الصحي كوظيفة كان موجوداً منذ 5000 سنة. في المقابل، كانت مدن أوروبا في العصور الوسطى تعاني من مجاري مكشوفة وأوبئة قاتلة، بل إن لندن لم تصل إلى مستوى مماثل إلا في القرن التاسع عشر. التخطيط الحضري. مدن الشبكة. مدن السند لم تكن عشوائية، بل بنيت وفق نظام شبكي دقيق، شوارع رئيسية متعامدة وأخرى فرعية منظمة. شوفوا خريطة موهنجو دارو من فوق. الشوارع متعامدة تماماً مثل شبكة الصيد، شارع رئيسي شمالي جنوبي وشارع رئيسي شرقي غربي، وباقي الشوارع فرعية منتظمة. المنازل متشابهة تقريباً في الحجم، ما في قصور ضخمة ولا بيوت فقيرة متداعية. الفروقات موجودة لكنها بسيطة. المنطقة السفلى من المدينة اللي تسمى القلعة فيها المباني العامة، الحمام الكبير، المخازن، المباني الإدارية. الحمام الكبير 12 متراً في 7 أمتار، مسقى بالقار بالكامل، مع أنابيب ومجاري للتحكم بدرجة حرارة المياه. هذا الحمام كان متاحاً للجميع، مش مقتصر على نخبة. المخازن العملاقة صفوف من الحجرات المسقفة، ربما كانت مستودعات حبوب جماعية. كل هذا التخطيم الدقيق يحتاج تنسيق، يحتاج قرارات جماعية، لكنه ما يحتاج ملك يجلس على عرش ويأمر. لغز الحكام غياب غير مفسراً، هذا هو اللغز الأكبر. بعد قرن من الحفريات ما لقينا ولا قصر ملكي، ولا مقبرة ضخمة لحاكم، ولا تمثال لملك أو كهنة، ولا نص يمجد حاكم، ولا اسم واحد مسجل في التاريخ. في مصر عندها توت عنخ آمون ورمسيس وخوفو، في بلاد الرافدين عندها حمورابي وسرجون، في السند ما عندها ولا اسم. النظريات الحديثة إن بلاد السند كانت تسلسلاً لا مركزياً، يعني التنظيم السياسي ينشأ من تفاعل مجموعات اجتماعية متعددة، مش من قرارات من الأعلى. المجتمع مستقر ومزدهر استمر ل7 قرون دون دولة مركزية، ودون كهنة ملوك، ودون نظام طبقي صارم، ودون طبقة محاربين. الأختام اللي لقيناها أكثر من 5000 نقش، ما فيها ولا ختم يحمل صورة ملك. الأختام صنعت من قبل مجموعات حرفية متعددة في مواقع مختلفة دون سيطرة نخوية واحدة. المواد النادرة المستوردة من مسافات بعيدة ما لقينا دليل إن أي مجموعة حرفت من استخدامها. التوزيع كان عادل نسبياً. المساحات العامة زي الحمام الكبير كانت متاحة للجميع، ما كان فيه نادي خاص للنخبة. التجارة بديل الحرب. ازدهرت حضارة السند ليس عبر الغزو بل عبر التجارة. وصلت شبكاتها إلى عمان وبلاد الرافدين وأفغانستان، لكنها لم تنشئ إمبراطورية بل نظام تبادل اقتصادي منظم يعتقد أنه كان يعتمد على إنتاج سلع مخصصة لأسواق خارجية. بدون جيش وبدون غزو، كيف ازدهرت بلاد السند؟ الهرابيون وصلوا إلى عمان وبلاد الرافدين وأفغانستان. في راس الجنز وسلوت في عمان لقينا أختام هرابية وبضايع هرابية. لكن الفرق عن الحضارات الأخرى، التجار الهرابيون ما أسسوا إمبراطورية عسكرية، ما كانوا يغزوا، كانوا يتاجروا. النظرية الجديدة تقول إن الحضارة لم تكن مجرد مصدرة للسلع، بل كانت تصنع منتجات مخصصة لأسواق أجنبية وتنفذ استراتيجية تسويقية إقليمية منظمة. الأختام والأيقونات كانت أدوات لتنظيم التجارة الخارجية، مش رموز لسلطة سياسية. الكتابة والأختام.
لغز لم يحل. تركت هذه الحضارة أكثر من 5000 نقش، لكن كتابتها لم تفك حتى اليوم. الأختام الصغيرة تحمل صور حيوانات ونصوص قصيرة، وقد تكون رموزاً تجارية أو هويات جماعية أو أدوات تنظيم إداري. الأختام الحجرية أبرز ما تركته الحضارة، أكثر من 5000 نقش بالخط الهارابي، لكنه لغز لم يفك بعد. حكومة تاميل نادو في الهند عرضت $1,000,000 لمن يفك رموز الخط الهارابي، لكن حتى اليوم ما في إجماع علمي. الأختام صغيرة 2 إلى 3 سنتيمترات، مصنوعة من ستياتيت محروق، معظمها تحمل صورة حيوان ونص قصير فوقه. النظريات تقول إنها كانت علامات تجارية أو هويات جماعية أو رموز طقسية أو حتى خرائط نجمية للتوقيت الوحيد القرن اللي يظهر في 60% من الأختام. ربما كان رمزاً تجارياً رسمياً أو رمز طائفة تجارية معينة أو حيوان للذبح الطقسي. النظريات الغامضة. لكن في نظريات تانية أقل علمية وأكثر غموضاً، لكنها تستحق أن نذكرها. نظرية التأثير الفضائي. بعض المؤمنين بنظريات المؤامرة يربطون بين التقدم المفاجئ لبلاد السند وبين معرفة مستوردة من حضارات فضائية أو حضارات سابقة غير معروفة، لكن لا يوجد ولا دليل مادي يدعم هذه النظرية. نظرية الحضارة المائية. يقترح بعض الباحثين أن السنديين كانوا يعيشون على سفن دائمة التنقل، وأن المدن كانت مجرد محطات للتجارة البحرية، لكن الأدلة الأثرية تثبت وجود مجتمعات زراعية مستقرة. نظرية المجتمع المغلق. يعتقد آخرون أن السنديين كانوا يتجنبون التمثيل الفني للبشر لأسباب دينية أو اجتماعية، مما يفسر غياب الملوك والتماثيل، لكن هذا لا يفسر غياب النصوص التاريخية أيضاً. نظرية التدمير المتعمد. بعض النظريات تقول إن الحضارة لم تنهار بسبب الجفاف، بل تم تدميرها عمداً من قبل مجموعة داخلية أو خارجية، لكن الأدلة الأثرية لا تظهر آثار حروب أو حرائق واسعة. نظرية المدينة الذكية. يقترح بعض المهتمين بالتكنولوجيا إن بلاد السند كانت مدينة ذكية قديمة، حيث كان الطوب الموحد والمجاري المغطاة جزءاً من نظام تقني متقدم، لكن هذا تفسير حديث ينسب معرفة لاحقة لحضارة قديمة. هذه النظريات الغامضة ما لها أساس علمي قوي، لكنها تظهر إن حضارة بلاد السند ما زالت تثير الخيال بعد 5000 سنة. نهاية الجزء الثالث. حضارة بنت مدناً متقنة ونظاماً صحياً متقدماً وشبكة تجارة واسعة، كل ذلك بدون ملك. لكن إذا لم يكن هناك من يقودها، فمن كان قادراً على إنقاذها عندما بدأت بالانهيار؟ هذا ما سنكتشفه في الجزء الرابع. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، لأن النظريات القادمة والنهاية ستكشف الحقيقة التي لم يتوقعها أحد. الجزء القادم سيغير كل شيء.